لا تروازيام ايتاب تاعنا حنديرو دوكا لاموس الشوكولا نوار. لاموس الشوكولا نوار يعني كاين بليزيور فاسون دو لا بريباري. كاين يستعملوا لا بافاروise، كاين يستعملوا لا مeringue italienne. Anna aujourd'hui j'ai choisi quand même une recette qui est très simple, qui est basée à la crème pâtissière. La première étape اللي حنديروها هو نطلعوا لا كريم فلورات تاعنا. عندنا هنايا 600 غرام دو كريم فلورات ونغارديو 150 غرام واحده اخرى pour faire une ganache. وعندنا هنايا 800 غرام دو شوكولا نوار. نبداو نطلعوا لا كريم فلورات تاعنا. كي تشوفوا لا كريم تاعكم بدات تخلي دي ريبون في الميكسر، عارف بلي راهي واجده. ابيبي لا كونسيستونس اللي تحوسوا عليها سي اون كونسيستونس كي كاميم ماشي عاقده بزاف باسكو سي تري امبورطون. لا كريم ما لازمش تكون طلعت بزاف، سينو كي تعاود نديروا لها الشوكولا حتبلوكا وما تخرج لكمش الموس كومام كي سوبل وليس. لي زيليمون تاعنا تاع لا موس الشوكولا نوار ديالنا كيما قلت لكم. لا كريم باتيسي اللي وجدناها مقبله مازالها سخونه، نقدر نستعملوها كيما راهي. شنو هي لازم نحركوها شويه باش نحولها كاع لاكروت هذيك. عندي لي 150 غرام تاع لا كريم اللي سخنتهم في الميكرووند، والشوكولا قلت لكم كاع عندنا 800 غرام هنايا، بيان سور ندوبوها او بريالاب. الشوكولا يعني ماشي حاجه سبيسيال، لازم تكون شوكولا يعني دوت كاليتي. الشوكولا اللي تقدر تجيبوه من السوبر مارشي ينجح مع لا موس الشوكولا. وشنو هو لازم تردوا بالكم كي تذوبوه ما لازمش تحرقوه، باسكو يقدر يتحرق حتى في الباماري. كي تحطوه في الباماري يبقاو دائما تحركوا فيه تال سورت يذوب بلا ما يسخن بزاف وبلا ما يتحرق. حاجه لا بليز امبورطونت في لا موس والشوكولا ولا بليبار تاع لي موس هما سي لي تمبيراتور. كي تعودوا ديروا لي موس تاعكم دائما تعسوا روحتكم على لي تمبيراتور. كاين سيرتان موس ما يستحملوش بزاف سخانه كوم الشوكولا نوار. لا سامبليسيتي ديالو ولا الحاجه لا كاركتيرستيك ديالو انه كومام نقدروا نستعملوا دي برودوي سخونين معاه وما وينجحوا. هذيك فوالا لو بريمي ميكس يكون عندنا اون سورت دو غاناش ايباس. فوالا نحو كاع لي كريمو هذوك مكاش ونجيو نانكوربوريو لا كريم باتيسير ديالنا. كيما كنتو روماركيو في لا روسيت هادي ما كاش لا جيلاتين. انا بيرسونالمون كي نستعمل لو شوكولا نوار ما نزيدش لا جيلاتين باسكو الشوكولا نوار كومام يشد لا موس. كي تستعملوا دوطر الشوكولا كوم لو شوكولا بلون ولا الشوكولا اولي بيان سور تستحقوا تستعملوا معاه لا جيلاتين. مي بور لو شوكولا نوار سورتو الا كان استعملتوها للدار ولا فاسيلمون تشد بلا لا جيلاتين. فوالا نحركوها حتى تكون ليس. حيوان دوك هذايا نحطو هذا الكوتي نحو كاع لي بريمو هادوك. واش نديرو نجيبو شويه قبل تاع لا كريم هنايا باش نجيبوه لا تمبيراتور ديال نحطو قبل هنا. ونعاودو نرجعو كلشي داخل.
كيف نبداو نحركوه من تحت لفوق. Il mousse quand même, elle est lisse, elle est brillante. ربي لا موس تاعكم راهي ناجحه. فوالا حطوها في الفريجيدير تبرد شويه ومن بعد نعمروا لي زيليمون تاعنا. اليوم خيرتكم نديروا كالكوز انديفيديال ونديروا لو غاتو والشوكولا من بعد. حنا لا ديرنا ليطاب تاعنا هو ليطاب تاع المونتاج. نديروا المونتاج تاع ان غاتو بور ان بتي سيرك بور لو كيما نقولوا بور لو سايز. شوفوا نتوما واش تحبوا، تقدروا ديروا حاجه كبيره، تقدروا ديروا حاجه صغيره على حسب الاحتياجات تاعكم. نديروا اوسي كالكوز انديفيديال نشوف لكم كيفاش تفينيوهم. عندنا لاجينواس تاعنا اللي خليناها روبوزات في الفريغو. نجيو نحطوا عليها انوتر بابي سولفيريزي، نسيو نعاونوها شويه برك، نبلاطيوها شويه برك، نحطوها على لي كوتي. هذه باش جوست بور لا فينيسيون باش تكون مليفليه. كي نديرو هكذايا حنا هذيك لاكوش اللي كاينه من الفوق تقدر نحيوها تاع البسكويت. شي ديروها كما كتشوفوا بابي سولفيريزي تنحى وحدو. ناخدو البورت بياس تاعنا ونبداو نقيسو. فوالا نزيدو واحدة أخرى هنايا نسحقو زوج. نعاونو شوية بالعقل برك. Une fois encore, c'est une question de choix. كاين الناس اللي يحبوا يديروا ان اميباج البسكوي تاعهم، يديروا ان سيرو تاع شوكولا، ولا تقدروا تستعملوه كيما راه هكذا باسكو راهو البسكوي راهو خفيف وراهو جديد. فوالا نحطو هنا. ناخدو لاموس تاعنا. لاموس خليناها روبوزات ابيبري واحد 5 10 مينوت في الفريغو. ما تخلوهاش تروبوزي بزاف حتى تعقد، ولا كان عقدتكم يا با بروبليم تعاودوا بك تحركوها بالفوي. نجيو على لي كوتي هادوما، نسيو نعمروها على الكوتي هنا. نديرو الكوتي قبل. فوالا ونبداو نشابلونيو غير بالعقل، نطلعو لي بور هادو. أنا نعمرو الميليو.
كنشدوه للسقف شويه عاونوه شويه بلا سباتول. You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. Now, when played back simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound impossible to obtain in a monaural recording. هنا نبدا نليسيو. هنا هكذا ونخلوهم يروبوزيو dans un congélateur de préférence à peu près 24 heures وغدوه من داك نخرجوهم ونقلاصيوهم.